صباح الخير عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاعي هانيين ومتهنيين انتوما والناس اللي يحبوكم وتحبوهم. كما راكم تشوفوا اليوم حبيت يعني نطلع لكم فيديو جديد. يعني كما تعرفوا حبيت نجيب لكم مقتطفات من روتين يومي. كما تعرفوا اختكم عندها يعني ايام رانا كما يقولوا نجوزوا فيهم، يعني حياتي عادية بسيطة. حبيت يعني نشارك معكم اليوم نتاعي، هذا روتين صباحي. وقبل ما نبدا يعني في دخول في الفيديو حبيت يعني نقول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هذه اول شيء، نصلي دائما على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ثاني شيء حبيت نقول لكم ان شاء الله تكونوا جوزتوا العيد مليح، ان شاء الله يكون فات عليكم يا ربي بخير نتوما وكاع الافراد تاع العائلة تاعكم. كما راكم تشوفوا اختكم ام عبد الصمد، هذا هما يعني الروتينات نتاعها، روتينات بسيطة. ونحب نطلع ليكم هكا ولو بحاجة خفيفة باش ما تنسونيش. ان شاء الله ما تنسونيش، كيما انا راني كيما يقولوا دائما راكم في قلبي. نقول لكم اول شيء، ما نزيدش نقول لكم ديروا لي ال j'aime، ما نزيدش نقول حتى الواحد اشترك. الاشتراك كي تحبوا تشتركوا على بالي بدون يعني ما نطلب منكم. وكما راكم تشوفوا اختكم ناضت، يعني قلت يعني شفت السلة تاع هذه كما راكم تشوفوا راهي سله تاع الخضرة، راني ندير فيها البطاطا، ندير فيها بصل، ثاني الثوم، يعني هادو الحوايج اللي يعني تحطوا على برا، يعني ما نحطوهمش في الفريجيدير. هيا نقيتها كما راكم تشوفوا، غسلتها مليح، عطيتها طريحه، غسلتها مليح مليح، نقيتها. قلت باش كي نشري دروك البطاطا والشي اللي خصني نحطهم فيها. تانيك هادو les boîtes راني نحطهم دائما في يعني في السلة هادي. جبدتهم نقيتهم تاني كما تعرفوا. دائما يعني les boîtes هادو ولا الحوايج اللي يكونوا في الكوزينة دائما يعني يتعمرونا بالسبك، يعني السبك دائما يروح les بلايص هكا اللي يكونوا عاليين ويهبط لنا على حوايجنا هكا. كيما انا كيما عندي البلاكار تاعي دائما نلقى فيه السبك، على بها يعني خطره على خطره نشوف معاه نروح نقية. يعني اليوم كيما راكم تشوفوا راني وريت لكم غير هادو، المرة الجاية ان شاء الله نقي البلاكار تاعي، نقي، لانه كيما تعرفوا انا نخدم ويعني des fois نرجع الحاجة لبلاصتها و des fois ما نرجعوهاش. تعرفوا كل يوم ويومه، كي يكون الانسان مرتاح هكا يخدم حاجة بالطبع. هنايا حبيت يعني نشارك معكم la crème، يعني باش ما تروحوا تشروه من برا، يعني حاجة بدون حليب هايل، يعني هايل. واش نقول لكم، يعني المذاق تاعو كيما تاع برا. هنايا اي كاس، جيبي اي كاس يكون عندك، ديري 3 كيسان تاع الماء، ديري كاس ناقص صبع تاع السكر، تحبي ديري نص نص. هذا يعني حنا يعني الحلاوة تاعو كيما تاع المحلات. درت 2 مغارف معمرين تاع النشا، ودرت هنايا l'arôme واش حبيتي، الذوق اللي حبيتي حطيه، وتديه من النار، حطيه على النار حتى تشوفيه عقد لك، وتجبديه خليه يبرد. هنايا راك تشوفوا راهو سخون، حطيته هنايا في المجمد، يعني خليته برد شوية ومن بعد حطيته في المجمد زاد جمد لي. هنايا باش يجيك يعني البرودة تاعو تجيك خفيفة، ما تجيكش يعني ما تخافيش على وليداتك ولا. يعني درت كاس تاع الشونتيي، وانتي تقدري تنقصي تحطي نص. انا درت كاس هنايا جا روعه روعه، يعني واش نقول لكم، جربوه ما راحيش تندموا عليه ان شاء الله. حاجة مليحة وحاجه يعني على بالك واش خدمتي. même temps ما فيهش الحليب، يعني des fois الانسان يكون ما عندوش الحليب في الدار، يعني تحبي ديري حاجة هكا خفيفة بلا تحوسي يعني تروحي تشوفي الحليب، تشري الحليب، تشري هذه، يعني ما فيش حاجات بزاف. الماء راهو موجود كما راكم تشوفوا، غير عندك الشونتيي والسكر، هادو هما الحوايج اللي متطلبين هنايا. وهنا كما راكم تشوفوا جيبي اي علبة تكون يعني مغلقة، تكون يعني تنغلق، وحطيه في المجمد حتى الغدوه من داك تشوفيه يعني مليح، تلقايه يعني كما يقولوا جمد، ماشي جمد يعني كيما داك تاع تاع الماء، لا لا، هذا يعني ما شاء الله ما تخافي منه ما والو، عطية لوليداتك هايل. كما انا عندي حساسية ويعني وكليته والحمد لله حاجة ما صرات لي. هذه هي. وهنايا كما راكم تشوفوا كي نجيو نفرغوا، تقدري يكونوا عندك ماء سخونين، تستعملي هذه الاداة اللي راني نستعمل فيها، يعني تحطيها في الماء سخون باش يعني كي تجي تعمري الكؤوس تاعك يعطي لهم منظر مليح، يعني كاع يهبط لك مليح، ماشي كيما دروك هكا راه كيما راكم تشوفوا راه يهبط لي وماهوش يعني مستوي. هنايا زيني كيما حبيتي، انا زينته هنايا بشوية كاوكاو. هذه هي، ان شاء الله يعني يعجبكم، جربوه ما راحينش تخسروا والو، حاجة يعني هايلة بدل ما نضلوا نشروه من المحلات، ويعطيك كمية كبيرة كبيرة الله يبارك. كما راكم تشوفوا يعني العائلة تاعي كامل يعني كلاو. هاوليك يجيك ضيف ولا تقدري تكوني يعني وجدتيه، يكون يعني يعيط لك من قبل، تكوني وجدتيه بليلة قبل وتقدري تقدميه، حاجة هايلة طوب. هاوليك شهيتكم في الجنة، نقول لكم بقاو على خير.